طلعوا l'équipe، طلعوا طلعوا خوتي. ماشي داكس خوتي، ماشي داكس. سلام l'équipe، انا وليد خالتو. عندي واحد الامر نهضر معاكم فيه، بغينا بيا برك تطلعوا باش تعرفوا كاع. راه في ذمة الله خويا. دار accident خويا، دوك نحكي لكم. انا نستنى برك يطلعوا باش عندي واحد الامر نهضر لكم عليه. Bon السلام عليكم خوتي. جيت هاد التليفون ال compte تاع سامي، انا وليد خالتو بالسيف باش نحيتو ليما دوكا، parce que علاش قلبها محروق، وليدها توفى لها، وزيد من لحقوا لها les notifications، ناس طيح له اما تبكي دايرة حاله، و parce que كيما على بالكم سامي ماشي داير mot de passe تليفونو، تسمى يماهم يلحقوا لها les messages هادو تاع التطياح و les memes اللي راكو ديروهم والعفايس اللي راكو ديروهم. يا خاوتي ربي يهديكم، ونوكل ربي على كل واحد من جميع واحد اللي هو يدير هاد العفايس، نوكل عليه ربي، ويماها يموكل عليه ربي. هادو ماشي عفايس، سي توفى ترحموا عليه خاوتي. اللي يحب يشوف الشاهد تاع قبرو يطلع الباب تاع اسمه القطار يشوف خاوتي. تطياح هذا وكذا normalement كاع راكو ترحموا له وترحموا عليه وتدعوا له ربي يغفر له. وسامي شغل كان خوكم كاع او فوقا وفي ذمة الله خويا، وربي يرحمه ويغفر عليه ان شاء الله. يا خوتي انا حبسونا برك هادوما العفايس تاع التطياح يا خوتي، هذا وين الله يرحم فيه والديكم، ماذا بيا تحبسوهم كاع. و bon وانا ماذا بيا ال compte ما على باليش اذا ن désactiver ولا نخليه، ماذا بيا انا يما هي تقول لي خليه comme un hommage عليه. شوف نخليه ونحي غنا اليوم عندو، و parce que ما عندوش بزاف غنا في انستا نحيهم. و la chaîne يوتيوب تاعو ما على بالناش، ما لقيتش اللي عنده الكود، واحد ما عنده ال code، même يماه ما عندهاش الكود. ولا تسقسي كيفاش مات بزاف، مات accident خاوتي. و كيما على بالكم سامي ما على بالكمش بها هادي، كان موجد البوم يخرج من رمضان، ما على باليش انا حنشوف مع الكوكس parce que كان يخدم عنده، نشوفو كيفاش نديرو عليه. ما على باليش انا اذا الكوكس parce que on participait في الكوكس حاب يطلقوه وكذا. لا جوز لا جوز يما هادي شيخ خالتي. Bon l'équipe كيما قلت لكم ماذا بيا نسقسي يماه نشوف انايا، انا ماذا بيا والله l'équipe طلقوا pour un hommage pour lui، نهضر مع الكوكس نشوف كيفاش، ونشوف مع دار العجوز يماه مع خالتي وخاوتي. ماذا بيكم كاع ترحموا له، هذا ما كانش نطلب منكم يا l'équipe، من جميع واحد يحب سامي يترحم عليه. وهادو ما ليهم يديروا العفايس وكيكم ربي، لهم يطيحوا له les groupes هادو، لهم يديروا les memes و les polémiques والهضره هادي الزايدة، وكيكم ربي كاع. هذا ما كانش نقول لكم، وكيكم ربي، والسلام عليكم خاوتي. هذا.